معقول سندويشة الشاورما المدعومة ب 10000؟ معقول كيلو المشاوي مع ال service الكامل ب 70000 ليرة بس؟ معقول كيليين دبس بندورة ب 15000 ليرة بس؟ كيلو السكر المغلف 7.5، ونص كيلو الشاورما المدعوم 50000. وبمناسبة ذكرى تحرير سوريا، مول المدينة الذهبية حب يقدم لكم أسعار صادمة على كل البضائع الموجودة بالمول، يعني بدهم يبيعوا تحت الرسمال، يعني يا بتلحقوا يا ما بتلحقوا احتفالا بهالمناسبة المميزة. ولحتى أعرفكم على التفاصيل مشوا معي. والفروجة المشوية بالوزن النظامي مع ال service الكامل رح تاخذوها بسعر 70000 ليرة بس، ورح تاخذوا سندويشة الشاورما المدعومة وبوزنها النظامي ب 10000 ليرة بس، ورح تاخذوا نص كيلو الشاورما المدعوم مع البطاطا ومع ال service الكامل ب 50000 ليرة بس. وهون في عرض صادم مناسبة التحرير، رح تاخذوا اي كيلو مشاوي، كباب، كبه بسياخ، اي شيء بخطر على بالكم، ومع ال service كامل ومدعوم ب 70000 ليرة بس، وكيلو الجوانح ومع ال service ب 50000. وفي قسم كامل للفروج واللحمة والشغلات كثير مميزة وباسعار خارقة. تعالوا نشوف الاسعار. كيلو شقف وكباب الغنم ب 160000، كيلو اللحمة عجيب 60000، وكباب الخشخاش ب 70000، فروجه على الفحم مع ال service كامل ب 60000، الكباب مثل ما قلنا لكم 70، والفخذ ب 70، الشيش ب 70000. هون كله عم نحكي على المشوي. قرب معي لقدام شوي لو سمحت. في عندكم كيلو سودا القلوبات ب 25000، في عندكم كباب الفروج ب 40000، الجناح المتبل ب 30000، كيلو الشيش المتبل 54، كيلو الفخذ 35، والدبوس 34، والفخذ المشفى 44، وصدر بعظمة 42، وكيلو جناح 23، وكيلو الفخذ العادي 20000، وكيلو الصدر المشفى 45000، وكيلو الفروج الكامل ب 28000 ليرة بس، وكيلو كباب الخروف رح يكون ب 135000 ليرة بس. صحن البيض الكليان رح تاخذوه بسعر 32000، وكيلو السكر ب 7500 ليرة بس، واي علبة بسكويت ب 10000. ورح تاخذوا 3 اكياس معكرونه كل واحد وزنه نص كيلو، الثلاثة ب 7.5. ورح تاخذوا كليان دبس البندوره، هذا كان سعره 25000، وبمناسبة ذكرى التحرير رح تاخذوه ب 15000. وكيلو ونص دواء الغسيل ب 10000 ليرة بس، وهون عندكم اي شيء موجود هون رح يكون ب 10000. وكيسين علب محارم معطره، الوحدة حقها 12000، رح تاخذوا الثنتين ب 12000. وفي طابق كامل للماركت، والاسعار هون رح تاخذوها صادمه جدا وعليها حسومات على كل شيء موجود هون. وفي طابق كامل كل البضائع الموجودة هون ب $1 بس. وفي كمان قسم كامل للمكياجات والادوات المنزلية. طبعا هي عينه من الشغلات الموجودة بالمول، ذكرت لكم اسعارها، ولسه في تشكيله كثير كبيرة وقويه ما بنلحق نذكر كل الاسعار بالفيديو، لهيك لحقوا حالكم. والعروض رح تبلش لمدة 3 شهور اعتبارا من تاريخ نشر هذا الفيديو. وعنوان مول المدينة الذهبية بالخالديه طلعت سوق الخضرة، ولحقوا حالكم لانه اسعار تحت الرسمال، ومشوا معي.